ما اريد الزقه، شنو يذكروني؟ والله شو اشوف البنات كلها حاطه وشم حلو. انتظرتكم تخلصون حتى اشحن جهازي. صديقتي في الانتظار قالت لي لازم نتصل اني وياك. هسه هم يقولوا بس صعدي صعدي، خلنا نشوف من هي اللي صعدها. لا والله تصعدي خالة، ترى ما قاعد يدز وحده. ما صعد. نزل هذا بوحده. ما صعد، خلينا واحد انا وياكم نسولف وحد. قالوا قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. وديت خطاب اربعة. يا ابويا. جابوا لي مرتي مقبعة. يا ابويا. كل السنون مشلعة. يا ابويا. وشلون بدلة عليها. يا ابويا. قواني ومخيطيها. يا ابويا. يا وقالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. وديت خطاب اربعة. يا ابويا. جابوا لي مرتي مقبعة. يا ابويا. كل السنون مشلعة. يا ابويا. وشلون بدلة عليها. يا ابويا. قواني ومخيطيها. يا ابويا كلها وسخ رجليها. يا ابويا. وسوت صورة صورة. يا ابويا. عندها قصايد حلوات. يا ابويا. سابوا قام الله بفلوسات. يا ابويا. بعد نسيت. وشلون بدلة عليها. يا ابويا. قواني ومخيطيها. يا ابويا. شوف كلها هاي وسخ ترقص. رجليها. يا ابويا. وسمحنا صورة صورة. يا ابويا. وجاني من عندها طفل. يا يوم يا ابويا. طلع على امها مخبل. يا ابويا. ما اريد من هذا الاكل ولا شلون نسيتها. إيه. هذين قام من يرقصن. ايه. إيه، ناطف الكهرباء اطلع بالشارع. وين اشحن خاله؟ كمان شهر. يعني اريد احكي وين وجاني من عندها طفل. يا ابويا. طلع على امها مخبل. ما اريد. اقول لك لازمي للموبايل هيك. خلنا خلاص لازم ما احب والله لازم هذا الشيء. هسه هاي واحد بس يتجاوب، شو هاي؟ لا تنزلينه. رفعته ترى. وانا اقول لك هاي يقولوا لي لا تنامين مو عادي الخشم يطلع اعوج تك وتك. شيلي هسه. خشمي يطلع اعوج تك وتك. طلبتي حجاب نص ونص، لو تلبسين الحجاب عدل لو تنزعين. خلاص. ما البس حجاب، شلون انت ما تلبسين ما تحجبين روحك؟ انا ما احجب روحي. هي حجاب ما تلبس وتقول انت حجابك نص ونص، لا حجبي روحك هسه. حبيبتي احترمي نفسكم، لا هسه روحي جنكوك وعندكم هنا. روحي بابا. وجنكوك هنا ولا اقعد عندكم اصلا. وشلون بدلة عليها. يا ابويا وانا ومخيطيها كلها وسط ريدي. نزلوا خشمة ثبت. ما بيها حيل. اريد اكتب مذكرات، اريد ارسم بيه، اريد اكتب اي شيء. يعني شنو هذا وجاني من الجمال؟ عندها طفل. بعد يا جمال. ابويا وطلع على امها مخبل. يا ابويا. وجاني من عندها طفل. يا ابويا. وطلع على امها مخبل. يا ابويا. خلا باعي باعي جمال اقرا. هسه يا بابا انا حايره بخشمي. والله خلك يعني ما هذا حبي الوحيد هو شلون كوك. يا قلمي رصاص وين؟ اليوم اشتريت يا شفت في من السرة مالي كيف سلمتي طلع عندي بعد علقت. والله ما بي حدا في غرفة تجيب قلم عندي. شو اسوي لك؟ قلمي ضاع وين سلمني يلا. يلا ها تجي الناس باياني. اقول لك رنو. اقول لك رنو، حكي ويا المتابعين، عليك الله، كل ساعة يكتبوا لي نريد نشوف غرفة رنو. احكي وياهم، شو تحبين تقولي لهم؟ ما يقولوا، ما يصدقون. احكي وياهم. ما عندي غرفة اصلا. ما عندها غرفة، تقول لكم ما. ايش فيك؟ بس تعبت علي. ما عندي خلاص، عايشين. حبي الوحيد هو جونكوك. والله أعلم. ترى أشوفك، أنا أشوفك بتك عين، ترى أنا ما عندي عين واحدة، عندي 4 عيون، أشوفه بكل مكان. كذابة. خلاص شنو ما أسمع قابل؟ والله عايشين بحالي، لا أنت ولا متابعين، ترى أسمعكم أنا وأنا نايمة، أسمعكم أنتم تحكون. إيش نحكي عمي؟ يردون يشوفون غرفتك. ما راويهم. استغفر الله، ليش تخلوني هسه أغلط عليهم؟ قوموا منا. خلي يحترموني. راح اخذها اصلا اني. اي هم قالوا لي طبعا لان الحيايه. اي قالوا لي. إيه. قالوا ناخذيها لمن مطيتها. اي تبين حيايه. ترى وصور جنكوك كلهم عقدتها. قالوا حتى جونكوك ذب صوره. ما ذب صوره لو هسه تصيرون ابيض، صدقيني بس يصير عمره 18 ما ظل يمك. يا صارت احترميني بس 18. كم سنه، بس بعد 4 سنوات. احترمين، تقول بعد 4 سنوات وانا ما ظل يمك. وانا ما ظل يمك حتى المدرسه. ناخذ الغرفه من رنو، وش تقولون؟ تقولي بالتعليقات. احترميني، عيشيني بس 4 سنوات وبعد ما تشوفين خلقتي، صدقيني. صدقيني ما تشوفين خلقتي. أصلاً يعني وين أنا تروحين؟ الكوريا اسافر. شو السالفة؟ اروح اشتغل هناك بمطعم، اشتغل عامله، انظف اي شيء. المهم ما اظل بالعراق، المهم ما اظل شيء اسمه خذيها، عراق. خذيها من عندها، خذيها، يقولون ختولي، يقولون هاي وقحه. إيه، يقولون خذيها. ما شغال. يلا هسه خلينا نقوم نشيل هنا. مو هسه، ما اريد هسه. انا اشيل. انا عندي غرض ما يجيسني. شنو ما يجيسني؟ انت شنو ولا جيسني؟ قابل انا ابوك.